باع هاي باع هاي. مشاهير التيك توك، شوف هذا من الخضار مشهور، يلا. بركات الزهرة، بركات الزهرة ما سمعت. مطعم الساعة احنا اكلنا يمه. بركات الزهرة. ايه. طلع الكاميرات وسوى مقطع عليه، يقول فلوس داخل ماكل وما دافع حساب. شوف باي. هذا من الخضار مشهور، يلا. مطعم بركات الزهراء يقول والله فلوس ماكل يمنا ما دافع حساب. ايش بيه العالم؟ ها صدق؟ وقال الكلمة هاي من نشر مقطع عليه. يا هاي العالم ما تخاف والله بالقرآن. وانت صدق ما دافع؟ شنو ما دافع؟ ايش بيش؟ خطية، لا عمي دفع. ايش بيه العالم؟ يلا يطشون يطشون يطشون. العالم والله ما تخاف والله بالقرآن الكريم، هذا مطعم مطعم بركات الزهراء. يقولوا لك مطعم بركات الزهراء. شنو ما ادفع؟ يقول لك مطعم ادفع وما ادفع. العالم شنو هاي؟ ايش بيها العالم هاي؟ بركات الزهرة في الأدب. شو اسم المطعم؟ كاظم الرسمي. شو اسم المطعم؟ كتبي مطعم بركات الزهراء يطلع لك. بس ليش يجي مسوين وياك؟